أنا وفادي في غابة بعيدة عن كل شيء، بنينا هالبيت من الصفر. كل أسبوع عنا تحديات جديدة، وكل تحدي بيعلمنا شيء جديد عن البناء والطبيعة وحتى عن نفسنا. الأسبوع الماضي دخلنا عالم التبليط لأول مرة، تجربة جديدة وكان فيها تحدياتها، من القياسات اللي بتحدد الشكل النهائي للبلاط لقص البورسلان وتركيبه. بس النتائج كانت رائعة، وما ضل غير الروبة لنحكي إنه اكتمل. وهالأسبوع حندخل عالم العزل الزهري اللي بيعبي جدران وسقف البيت، مرحلة حساسة أنا جداً. ناسي هون كيف التمديدات تعملناها، بتعرفي؟ بعرف. لأنها آخر فرصة نتأكد من كل شيء قبل ما نسكر البيت بألواح الجبصين. ومتحمسين كتير نبدأ بتغليف جدران البيت ليختفي خشب الأساس ويصير شكل البيت كله حياة.
هيك صارت تمام. هذا الاشي من زمان نفسي اسويه، بس هلا عشان بلش يدفي الجو فرصة مناسبة جدا. بننتظر نشوف عليها اشي. وهلا والله، بدنا نبلش بالروب اليوم. عم بنظف الحزوز او الفراغات اللي بين البلاط قد ما بقدر، بخليهم نضاف، اطلع منهم كل الاسمنت القديم اللي ملزق فيهم، لانه معتمدين على الروبة بشكل كتير كبير انها تخفي اي عيوب موجودة في البلاط. بدنا نشوف كيف تمشي معنا. وهون عندنا الحزوز الفراغ بين البلاطات هدول كبار، بعرفش اذا الروبة نفسها بتزبط عليهم ولا بدها روبة خاصة. على كل حال ما بيبين معانا إلا لما نجرب. يلا بدنا جاهزين؟ دقيقة، الموبايل عندي لأكل من بلاطة. مبدئيا اللون ممتاز جدا، بس ما بنعرف بس ينشف شو راح يصير فيه. الجراوت بالعاده بس ينشف لونه بتغير، هو بين السكني والسيلفر والبيج. وننتظر نشوف كيف راح يطلع شكله بعد ما ينشف. اوعى تحط من هاي على راسي، شوي صغيرة بس. القواعي ما بيطلع عن الشعر كمان. بدي روح على كتر. رايك بس عم بظبط ما افسده الدهر. ما افسده الدهر. كيف بس؟ هندسة مدام، هندسة. شغل ما شاء الله عليك. شغل معلمات. والله معلم. يعني اوكي اخذت مني ساعة. عادي. المهم مش مهم الوقت، بعدين الشغل نظيف باخذ وقت. بياخذ وقت. هاي شغل نظيف، يا دوب شوي صغير ومننظفه بس. الشغل نظيف مش بالنظافة اللي حواليه، بجودة الشغل. عم نستنى نشوف شو رح يطلع لون الجراوت بس ينشف. الله يستر بس الله ينشف. يستر. الترويب صار جاهز. بدنا نبلش شوي. اول اشي نشيل الشغلات الزوايد اللي على الاطراف، وبعدين نبلش بالاسفنجة والمي. الكثير من التنظيف بده ذهب. اشوف هذا اشيله.
كثير اختلف شكل الحمام. هلا بس نعمل له كمان تنظيفة أخيرة بمي نظيفة، بنفرجيكم كيف طلع. شفتوا الأسبوع الماضي وصلنا العزل، فصار وقت نبلش نجهز له. راح نبلش بالطابق الثاني، الطابق اللي فوق. بس قبل ما نبلش فيه أشياء مهمة لازم نشطبها عشان نقدر نحط بعديها الباتس نسكر الجدران، لأنه هاي المرحلة اللي قبل الأخيرة من إنه نسكر الجدران تماما، نجيب دراي وول ونبلش نسكر فيهم الجدران والأسقف. طبعا في شغلة إذا بتتذكروا وقت ما إجاني تفتيش الكهرباء، المفتش علق على السلك اللي ممدود وراي بالجدار هذا. مش لازم يكون قريب، أنا كنت عامله قريب على أساس يكون العزل وراه، ما يكون جوا العزل أو بنص العزل. نبه علي إنه هاي مش كتير منيحة، فلازم أرجع أفك الكليبسات أفوتهم لجوا وننتقل للي بعدها، نشوف شو في نواقص، إذا في تمديد سلك إضافي، تمديد ماسورة تهوية، إذا في تمديد شفاط. كل هذا الحكي لازم نشطبه قبل ما نبلش نحط بالعزل. هلا بتمشوا معانا تكة تكة تشوفوا شو لازم نعملها. هيك الواجهة هذيك السلك تبعها صار في موقعه، أموره جيدة. هون لازم نحدد وين بدنا نحط سبوت لايتس، نجهز السلك تبعه. انا ناسي هون كيف التمديدات عملناها، بتعرفي؟ بعرف. السلك يعني الابيض، حصلها زمان. السلك الابيض هو الدركسيون، هذا الاشي تاع الدركسيون طالع من هون. طيب والمروحة هاي سبوت لايتس هذا رايح مع 10 فيت وشهرة. هلا احنا ارتفاعنا من السقف 10 فيت، 10 فيت على 2، يعني المفروض كل 5 فيت يكون في سبوت لايت. هاي قاعدة الإضاءة. مبدئيا استقرينا على 3 سبوت لايتس على حسب المساحة اللي عنا إياها. إذا بدنا نزيد لقدام نقدر لما نركب الألواح الجبسين الجبسون بوردز. فيلا نبلش. الأسلاك صارت بمكانها، أمورها جيدة. الآن لازم أفكر كيف بدي أطلع ماسورة التهوية هاي من هون. أنا مش حاب أخزل بالسقف. دائما الخزق بالسقف إشي غير محبب، لأنه مع الوقت مع العمر برجع يسوي ليك، برجع بسوي تسريب مي. فعم بحاول أتفاداه بأي طريقة. فهاي الماسورة لازم تركب تطلع لفوق وبعدين تمشي بالمنطقة الفاضية فوق بالسقف، ممكن نسميها أتك، وتطلع. بدي أطلعها من الجهة الأمامية للبيت، من الواجهة الأمامية.
هلا هدول الكورنر تايز راح ارجع افكهم. لما اشتغلتهم استخدمت الميزان القديم اللي كنت عم بستخدمه وانا عم ببلط وطلع اوف ليفل. فهدول اوف ليفل. هون لازم نركب كورنر تايز زي هدول عشان لما نركب الدراي وول نلاقي اشي مضروب عليه برامي. زي ما كنت خايف طلع مزبوط. نفس الشيء، نفس درجة الميلان بالضبط. الآن لازم ألاقي الليفل اللي بدي أركب عليه كل السقف، أعلمه وأبلش أركب الخشبات مرة واحدة. بس أول إشي بدي أعرف وين هذا الليفل أو وين الخط أو الارتفاع اللي بدي أعتمده لكامل السقف تبع الطابق الثاني. يعني من هذيك الجهة صح، من الجهة هاي كلهم نفس الميلان بنفس الدرجة. الليزر السابق. ميزان المي مش الليزر. شوي شوي. وان داون لهاي الغرفة هيك كلها. عشان اعرف قديش وسط هاي 50 انش تمام. وال 25 هيها. هاتي العلبة. غرفة النوم صارت جاهزة نبلش نركب فيها عزل. مفروض انه شغل سهل بس على التجربة ببين. وهاي المنطقة مفروض انها سهلة لانها ستريت فورورد الجدران تبعتها. ما فيها اسلاك، ما فيها ديستراكشن على الطريق، بس ركب البات وثبتها يمين وشمال. ومتحمس على هاي الغرفة اكتر اشي لانها اكتر غرفة قاعدة عم تنقل حرارة وبرودة للبيت. لما تكون الشمس طالعة اللي بحط ايده على الخشب بحس بالحرارة تبعت الشمس او مصدر نقل الحرارة وين بيكون. نبلش نجرب نركب ونشوف الشغل كيف راح يكون. هلا هذا كله لازم يتكبس هون، هذا الوجه اللي عليه
هذا بسموه فيست انسوليشن، الوجه اللي عليه بيشتغل زي فيبر بارير. جاهزة؟ شوف كيف بدك تركبي أول حبة. يلا. اهو انا من اول بدي اركب اول حبه. صوت اساسيه. نوصل للآخر. تمام. بعدين بس ترفعي شوي شوي. توك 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 توك. هلا الضرب بالمكبس هون مش كثير سهل، فإذا بدك بقدر أنا أسوي ضرب المكبس. بس تفتح. ايوه كمل الفوق هذا، اكلك على اليمين كمان بس اكثر. جواهر جواهر طلعي فوق. بتوظفني؟ لا. بلشت أحكحك. تتذكر برنامج الحصن؟ هذا بكونوا لابسين فوق شيء زي هيك كبير، وبعدين اعتقد بيطلع بيمشوا على حبل بصيروا يرموا عليهم طابع. بدي أصير أرمي عليك هلا العزل. بكونوا نافخين هالقد بصيروا يرموا عليهم طابع. يعني شغل تركيب العزل سريع، بس هاي هي اللي بتأخر التكريس تبعه، فلازم ألاقي طريقة تانية للتكريس. الحركة بمكان محشور، هاي الضربة مش سهلة وعم بتمزع مرات، يعني زي هاي هون مزعت، هاي لازم نرجع عليها بالتيب نسكرها. هذا الفيبر بارير جدا مهم عشان أي تكثف، أي هواء دافي يعني بمنع هذا أي إشي يمر من خلاله. والشغلة اللي مش كويسة بالإنسوليشن هاد إنه إذا تعرض لرطوبة ببلش يشتغل عليه العفن، فهاي هي الشغلة الوحيدة السيئة بالفايبر جلاس إنسوليشن. بس إذا تركب الفيبر بارير مزبوط أمورنا بتكون جيدة. وهي نص واجهة أولى خلصت يا مدام، أو ما خلصت لسه تكبيس، لسه ما كبستش نصها.
لقيت إشي سهل العملية؟ جبت شغلتين، واحدة إذا زبطت هاي كملنا عليها، ما زبطت بنستخدم الثانية. جبت ستيبل المفروض يركبوا على هذا النيلر، بس كتير كبار طوال شوي انش. نجربهم إذا زبطوا ما زبطوا أوكي نتجه لإيش؟ لشوف. بس هذا بنحط هيك وبينضرب. جرب إذا رح يزبط ولا لا. كتير الضرب تبعها قوي. للأسف نزلت ضغط الهواء من كومبريسور. عم بتقصها. بلناش غير نرجع على المانيوال، بس اكيد هذا راح يسهل اكثر من اللي قبله. دهم. اها ها مانيوال بس اسهل. تقريبا اول واجهة خلصت. ممكن نقدر نعتبرها خلصت وممكن لا، حسب كيف بدنا نكمل السقف تبعها. بس بنرجع لهذا الموضوع كمان شوي. الان لازم نبلش نلزق بين هدول. اي وصلة لازم نلزقها بتيب او اي لاصق عشان يكون كل الفيبر بارير مسكر وما يسمح للهواء الدافئ او البارد يفوت من خلاله. فجا وقت اللزق. بضل في هدول الفراغات. اي اصبع لزقت اصبع. هذا لا مش كتير منيح. اعطيني. اكثر اشي فرق معانا لحد هلا الصدى تبع الصوت. اكيد مبين عندكم على الكاميرا، بس انا جدا مبسوط على هذا الاشي، كان مزعج. لو كمان شوي بس هنركب الجهة الثانية. بوطي في صوت. نرجع لهذا الفوتج ونشوف ايش الفرق. جيب لك سكينة. لا. نعجب عليه. تفضل مدام.
قول لساتك على الغرفة. كيف بدنا نسكر فوق؟ خليها لبكره بنحكي فيها. حتكون صعبة. هلا احنا هاي على فكرة هاي الغرفة اسهل غرفة. بعرف. صعب جاي. بيضة مكسورة هون. رجعوا يتنشطوا الدجاجات بعد استراحة دامت لوقت طويل. شهرين تقريبا كان الإنتاج صفر ولا إشي، بس هيهم رجعوا شوي شوي، فمش مش عم نتفقدهم بشكل مستمر. عم بيكون في بيض وعم بكسروهم بقاعد بيطلعوا وبفوتوا. صلنا فترة عم نشتري بيض من السوق. بدك كفوف مدام؟ طبعا. 100 جوز خلصوا. ما نجيب غيرهم. أواخر. انت لهلا مش حاسة بفرق الصوت؟ هلا حسيت. لما صار في جهتين مع بعض. هلا ارتفع كثير. لسه بس نكمل فوق تحس حالك باستوديو. يلا. ضايل خط واحد على الجهة الشمال وبعدين السقف موضوع شوي فيه شربكة. بدي أخلص الخط هاد وبعدين بنرجع بنحكي فيه. بس مجرد ما خلصنا هاي بنقدر نعتبر غرفة النوم تقريبا منتهية. بنقدر نبلش بالغرفة اللي جنبها المكتب والحمام، وهناك تبلش تتعقد الأمور. بس لازم نخلص هاي عشان نقدر ننتقل للي بعدها. جاهزين؟ انتي جاهزة؟ جاهزة. تفضلي. يلا. 1 2 3 4. بدنا 4 قطع للزاوية اليمين.
هاي آخر كبسة يا مدام. لا تحكي هون. نافشة؟ وبعدين مش لحالي كنت شعري نافش. الآن صارت الجدران، الحيطان، السقف، يعتبر هذا السقف تبع هذه الغرفة، السقف صار جاهز. بس في عنا هلا السقف تبع السقف. السقف. الطريقة الأولى إنه نكمل العزل هاد هيك نكمله لفوق، فالجدار أو الحيط هذا أو السقف هذا بينعزل للآخر لعند البيك. الخيار الثاني نترك هدول على ما هو عليه وبس نركب عزل هون هيك بين كل تو كولر تايز بالضبط، فبصفي إن هذا معزول والمثلث هذا الصغير مش معزول. مش عارف شو الطريقة الأحسن وشو الحسنات والسيئات تبعت كل طريقة. إذا حدا في عنده معرفة أو خبرة بهذا الموضوع يخبرنا، هل يفضل إنه نعزل هاد ولا نتركه زي ما هو نعزل هاد؟ وإذا بدنا نعزل بس بين الكولر تايز هل لازم يكون في فنتينج جوا المنطقة هاي المثلثة لما تتسكر ولا تنترك زي ما هي؟ وإجا هلا وقت بنقدر نشوف إذا عزل الصوت صار أحسن ولا لا. يلا تفضل نعمل فحص. تفضل. أنت مقتنعة فرق ولا ما فرق؟ أنا حاسة إنه فرق. قديش؟ 50%. بس 50. نشوف الفيديو اللي قبله. الآن لازم ألاقي الليفل اللي بدي أركب عليه كل السقف. هلو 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 هلو